كانت هناك سيدة تتحدث هي وزوجها في مواضيع تخص حياتهما الزوجية، وفي لحظة انقلبت الأمور وتحولت إلى شجار. نعم، فهذه ليست المرة الأولى، ولكن هذه المرة تختلف عن مثيلاتها في السابق. طلبت الزوجة من زوجها الطلاق، مما أدت إلى إشعال غضبه حتى أخرج ورقة من جيبه وكتب عليها: نعم، أنا فلان ابن فلان، أؤكد وأنا بكامل قواي العقلية أنني أريد زوجتي ولا أريد التخلي عنها، ومهما كانت الظروف ومهما فعلت سأظل متمسكا بها، ولن أرضى بزوجة أخرى غيرها تشاركني حياتي وهي زوجتي للأبد. وضع الزوج الورقة في ظرف وسلمها لزوجته وخرج من المنزل غاضبا حتى لا تشعر بشيء. كل هذا والزوجة لا تعلم ما كتب في الورقة، وعندها شعرت بالذنب لارتكابها هذه الغلطة وتسرعها في طلبها. فالزوجة في ورطة الآن، أين تذهب وماذا تقول وكيف تم الطلاق؟ كل هذه الأسئلة جعلتها في دوامة وحيرة من أمرها، فماذا عساها تفعل وما الذي جرى وحدث؟ عاد الزوج فجأة إلى البيت ودخل إلى غرفته مسرعا من غير أن يتحدث بأي كلمة، فلحقت زوجته به وطرقت الباب، فرد عليها بصوت عالي وبغضب: ماذا تريدين؟ فقالت له الزوجة بصوت منخفض وخائف: أرجوك قم بفتح الباب، أريد التحدث إليك. ثم قرر ماذا تفعل، وبعد تفكير من الزوج قام بفتح باب الغرفة ليجد بأن زوجته حزينة وتسأله أن يستفتي الشيخ لأنها نادمة كل الندم على فعلتها وهي لا تقصد ما قالته. رد عليها الزوج: هل أنت نادمة ومتأسفة على ما حدث؟ فأجابته الزوجة بصوت منكسر: نعم والله إنني لم أقصد ما قلت، وأنا نادمة كل الندم على ما حدث. بعد ذلك طلب الزوج من زوجته بأن تفتح الورقة وتنظر إلى ما بداخلها لتحكم ماذا تريد، فقامت بفتحها ولم تصدق ما رأت عيناها، وغمرتها الفرحة وهي تقرأ الورقة، فقامت إلى زوجها وقبلت رأسه وهي تبكي والدموع تتناثر من عينيها وتقول بحرقة: والله إن هذا الدين لعظيم، لأنه جعل العصمة بيد الرجل، ولو جعلها بيدي لكنت قد طلقتك 20 مرة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.